اهلا وسهلا بكم حلقه جديده وكرويات كارو. معكم امجد. يا ريت نعمل لايك سبسكرايب. معنا اخبار كثيره. عناوين بتاعتنا النهارده مفاجاه الاداره عن مدير الكره، قرار ميدو الناري الذي صدم اداره الزمالك، اول صفقه تتم للزمالك وهو اسم جديد، صفقه مرفوضه في الزمالك بالاجماع، جون ادوار ينهي احدى صفقتين من الصفقات المعروفه التي يفاوضها الزمالك، مودرن سبورت يخطف صفقة الزمالك، مبروك اتفاقات تمت رسميا في الزمالك، سبب رفض الزمالك صفقة محترف أجنبي مميز ومعروف، ريبيرو يفاضل بين هذين اللاعبين لغياب كوكا ليحل محل كوكا، الخطيب ينهي هذه المفاجأة للجمهور تحسبا للإخفاق في كأس العالم للأندية. الخطيب بيعمل مفاجأة عشان متوقع أن في إخفاق في كأس العالم للأندية ربما يحدث. ثلاثي الوسط مرشح في النادي الأهلي أمام بالميراس، لاعب جديد من ضحايا ريبيرو يظهر في الصورة، الأهلي يتأهل بطريقة سهلة هنقولها في الفيديو. آخر حاجة، هذين اللاعبين يدخلان حسابات ريبيرو بالأمر المباشر، هنقول مين هم. مفاجأة الإدارة، كان في جلسة ودية بكابتن حسين لبيب والأستاذ جون إدوار والأستاذ هشام نصر، وتم مناقشة ان كل الطاقم الاداري يرحل وهو قدم الفترة بتاعته والموسم خلص ويمشي كابتن وائل الأباني، والاسم المرشح الناس كلها بتحبه ومعروف وشخصيته قوية ومخلص جدا للزمالك، عبد الحليم علي مرشح لمنصب مدير كورة. ده اسم ترشح ولسه الموضوع محل نقاش، لكن طبعا لو حصل يبقى مكسب لنادي الزمالك ومكسب لعبد الحليم علي. طبعا قرار ميدو الناري الذي صدم مجلس إدارة الزمالك، ميدو أصدر فرمان أو قرار ناري، قرار ممتاز الناس هتعجب به، تكتم على الصفقات حتى لو في أسماء متداولة، لم يذكر اسم صفقة، الوحيد يعرف الصفقات كابتن حسين لبيب، منعا للتسريبات ومنعا لأي شيء، وخاصة الأجانب محدش يعرفهم غير كابتن حسين لبيب وكابتن ميدو واحتمال كابتن أستاذ جون إدوار، وجون إدوار بيحب السرية أصلا، فرفض الادلاء باي اسم وخاف من التسريبات، خاف من الصفقات تروح من الزمالك، وده قرار مميز من احمد حسام ميدو. على الجانب الاخر في اول صفقه تتم، الموقع كله يا جماعه عشان ما تقولش انا بقول اخبار الصفقات بقول اسماء اللعيبه، اللاعب الزمالك خلص معاه وبيخلص مع ناديه، يعتبر خلص مع ناديه. محمد يسري نادي المنصوره، مدافع، انتقل للفريق الاول منذ سنتين، عمره 21 سنه وكم شهر، لعيب مميز. الزمالك خد توقيع لمدة 5 سنوات، وكمان في كان داخل ياخد اللاعب نادي زد ونادي المحلة وايضا نادي مودرن، نادي انبي عفوا، لكن الزمالك فاز بالصفقة. النادي عايز 8 مليون، يقال ان الزمالك عارض 5 مليون، والاتفاقات تتم في الرتوش الأخيرة. دي أول صفقة تعتبر تتم رسميا في نادي الزمالك. محمد يسري بيشيدوا بيه، بيقولوا لعيب مميز، لينت سكاوتنج أشارت بقدراته وأرقامه، بيقول لك ده مكسب كبير نادي الزمالك. جون إدوار ينهي صفقتين من الصفقات اللي احنا قلناهم وانا قلتهم والسوشيال ميديا قالتهم، مش انا بس، كل الناس قالتهم، في اللي قبلي واللي بعدي ومعايا. عمرو ناصر وياسين مرعي بيخفض المبلغ بتاعهم مع نادي الزمالك، احتمال احمد شريف يخرج من الصورة، لكن عمرو ناصر مطلوب لانه مهاجم، وياسين مرعي تحسبا للاكيد ان حسام عبد المجيد حتى هذه اللحظة مزمزق وطلب عرض تاني من نادي سيسكو وهيمشي، مش عارف الزمالك هيحافظ عليه ازاي عشان ما يمشيش من الزمالك او ما يكونش كوبري نادي اخر، ده شغل الزمالك مالناش دعوه بيه. عمرو ناصر وياسين مرعي بيحاول يخفض المقابل بتاعهم، وفي مفاوضات في مراحل أخيرة واقتراب اللاعبين من نادي الزمالك. ياسين مرعي ابناء الزمالك لعب موسمين تم تصعيده في موسم 2020، والزمالك باعه بمبلغ تقريبا 8 مليون حاجه زي كده، ودلوقتي هيشتري بمبلغ كبير طبعا ضمن الاخطاء اللي بتحدث في الادارات المتعاقبه في نادي الزمالك. مودرن سبورت خطف صفقه الزمالك، لكن مجلس الاداره مبسوط. هتقول ازاي مودرن سبورت خطف صفقه من الزمالك والاداره مبسوطه والتخطيط مبسوط؟ التخطيط كان عاوزها، هو ميدو كان عاوزها، محمد ابو جبل، حازم امام وعمرو الجنيني كان رافضينه عشان عامل السن وسوء مستوى محمد ابو جبل وعامل السن، وكمان في عواد سنه كبير، يعني مش هينفع تجيب حارس كبير، واصلا ابو جبل اقل من عواد كده. مودرن بيخلص مع محمد ابو جبل. مبروك، اتفاقات تمت في الزمالك، اخيرا اجتمع
جون ادوار بشكل ودي لسه بيعمل تجهيز للاجتماع الرسمي، واستاذ حسين لبيب والاستاذ هشام نصر، وتم الاتفاق على اليات العمل وطرق التنفيذ وخريطة الطريق وهيكلة، والاستعانة بتوني بوليس اللي هو متواجد خلاص مدير تنفيذي مدير رياضي وهيتدخل في الصفقات، وهو وجون ادوار ولجنة التخطيط والصفقات. خلاص في قرار كويس اخيرا تم اعتماده واتفاق عليه، صفقات هتيجي قبل المدير الفني، المدير الفني لسه الزمالك ما جابوش والوقت مش هيسعفه، فده قرار جيد. ده بيحصل كتير في انديه، ان اللعيبه تبقى موجوده ويجي المدرب بقى يبقى هو بقى يتصرف مع هذه اللعيبه. ريبيرو يطلب او يفاضل بين لاعبين للجبهه اليسرى بعد اصابه احمد نبيل كوكا. ريبيرو بيفاضل بين مين ومين؟ يحيى عطية الله لا خرج من الصوره، بيفاضل بين مصطفى العش وكريم الدبيس. هو ريبيرو مفاجاه ليكم مش مقتنع بيحيى عطية الله وطلب برحيله وعدم تفعيل العقد وغير مقتنع بادائه، لكن هو قدامه العش وكريم الدبيس. مواقع كتيره بتقول الدبيس ومواقع بتقول العش، انا شايف ان هو العش انه بيميل في الناحيه الدفاعيه اكتر، وريبيرو ريكتو زي كولر بيدافع بدرجه قصوى وهيلعب بثلاثه في النص وعايز واحد مدافع بشكل قوي، ومصطفى العش بيميل للدفاع اكتر من الهجوم. انا اتوقع مصطفى العش، في ناس بتقول كريم الدبيس، انا اتوقع مصطفى العش في الناحيه الدفاعيه. الخطيب ينهي هذه المفاجأة لجمهور تحسبا لإخفاق قد يحدث، الله أعلم، بننقش على الأهلي يعني بنقول ممكن يحصل وممكن لا. في إخفاق ممكن يحصل للنادي الأهلي في كأس العالم للأندية أمام بالميراس أو يخرج من الأدوار الأولى، فعمل مفاجأة. أسامة فيصل مطلوب فيه 70 مليون، هو هيعمل جلسة مع الأستاذ محمد إدريب وأعضاء مجلس إدارة نادي البنك الأهلي، هيكون في صفقات تبادلية وهيتم تخفيض المبلغ، وممكن صفقات التبادلية يكون في كمان لعيبة شباب ياخدها البنك الأهلي. المهم الخطيب بيحاول يخلص صفقة أسامة فيصل ولن يفقد الأمل في ضم مصطفى محمد. مصطفى محمد العروض بتزيد والإغراءات بتزيد وعروض خيالية مبالغ خيالية، واللاعب رافض، هو أسرته رافضين فكرة العودة لمصر ورافضين فكرة أنه يروحوا نادي غير نادي الزمالك، وكمان حابب الاحتراف وحابب العيشة في فرنسا. أي واحد بيتعود على غربة والهدوء وكده وخلاص ولاده في المدارس ويتعود على هناك، وممكن يكون مستقبلهم هناك أفضل مع احترامنا لمصر، طبعا مصر أم الدنيا، بس كل واحد بيتعود على ظروف بيعيش فيها. لكن الخطيب لن يسكت ولسه معاه وقت وبيحاول مع مصطفى محمد رغم زملكاوية اللاعب وإصراره أنه هو ابن الزمالك. الصفقة الأخيرة اللي هي اعتبارها جت في الأهلي بعد تصريح رئيس نادي سيراميكا محمد شكري خلاص اعتبره في الأهلي. يبقى دي مفاجأة الخطيب في حالة الإخفاق من المونديال. بص العصفورة، الأهلي خرج من المونديال، بكام الناس تتكلم على الأهلي وخسر وما عملش وضربة جزاء وزيزو وتريزيجيه وحسين الشحات واللي حصل والمدرب ايه ده، جاب اسامه فيصل، يا جاب مصطفى محمد ومحمد شكري ده لعيب ده بتاعنا انا حريف، ادي الصفقات اهو جابهم على طول. ده ذكاء اداره، ان انا بغير الصوره، بغير التفكير بتاع الجمهور، ويا بخت من لاقي حد يصدقه زي ما قال كابتن احمد عفيفي، يا بخت من لاقي جمهور يصدقه. ثلاثي الوسط المرشح بالاهلي. الثلاثي الوسط الاهلي هيلعب بطريقه دفاعيه، وهو كان اصلا يعني كان عامل دفاعات كتيره امام انتر ميامي، فما بالك بالميراس هيبقوا فيه 3. حمدي فتحي بيميل ناحيه دفاعيه اكتر، مروان عطيه دفاعي صرف، بن رمضان بيميل ناحيه الهجوميه شويه، لكن في ثلاثي دفاعي في هذه المنطقه، في المنطقه دي. وممكن تتفاجئ تلاقي ديانج مثلا بدلا من بن رمضان يبقى بن رمضان احتياطي او ممكن تلاقي حمدي فتحي احتياطي، هنشوف يعني الفترة اللي جاية. لاعب جديد من ضحايا ريبيرو، هو اكشلي او يعني فعلا 2 لعيبة من ضحايا ريبيرو. ال2 لعيبة هيكون بن شرقي وعطية الله، غير مقتنع بيحيى عطية الله بالمرة وطلب عدم تفعيل عقد، وغير مقتنع بقفشة ادي 2 وطلب ان هو يرحل، وبيقول ان هو ما بيقومش بالادوار الدفاعية وغير مقتنع بأدائه. وكمان مين تاني؟ بن شرقي بيشيد بيه كناحية هجومية ولاعب مميز، لكن القياسات البدنية بتاعته ضعيفة، لياقته ضعيفة، منافسين معاه بيأدوا أقوى منه ولياقة قوية عنهم، بيجروا الملعب كله، بيقوم بالواجب الدفاعي، عنده بطء في الارتداد الدفاعي. دي كل دي مشاكل بن شرقي، وهو اللاعب أصلا في طريقه لفسخ التعاقد، والأيام اللي جاية هتثبت الكلام ده بعد كأس العالم للأندية.
الأهلي يتأهل بهذه الطريقة. إيه الطريقة الأهلي ممكن يتأهل بيها؟ هو حتى لو خسر بالميراس بس يكسب بورتو، مطلوب يكسب ماتش واحد طبعا. وممكن بالميراس كل شيء وارد، ممكن تخطف هدف وتنام عليه عادي، خطأ يحصل وفي توفيق معاك وتنام على الهدف عادي، ممكن يحصل. لو فاز على بورتو هيتساوى. لو قلنا بورتو هيفوز على انتر ميلان، وممكن بورتو مثلا ما يقدرش بورتو هيفوز على انتر ميلان. المهم هيبقى كده في تساوي بينه وبين بورتو، المواجهات المباشره تبقى لصالح الاهلي كده. لو فاز على بورتو يقدر يصعد. مش هقدر اقول لك يفوز على بالميراس، صعبه، لكن كل شيء وارد. فالمهم ان الاهلي يفوز ماتش، لو فاز ماتش مع ال3 نقط دول هيصعد، لكن لو تعادل تاني او اي تعادل او تعادل وهزيمه او تعادلين هيطلع بره البطوله. ويكسب ماتش واحد يبقى 4 نقاط، يبقى بالمواجهات المباشره على الفريق اللي فاز عليه. هذين اللاعبين يدخلان حسابات المباراة بالأمر. أوامر عليا من إدارة الأهلي للمستر ريبيرو وعماد النحاس ومن معه محمد يوسف وكل الناس. بن شرقي والشحات في الحسابات، ولا عقوبات ولا استبعادات. وبن شرقي والشحات في حسابات مباراة بالميراس، أقوى مباراة تحدد مصير الأهلي في البطولة. دي أوامر من الإدارة، نشوف المدرب هينفذ ولا لا. أنا أتوقع أن الشحات موجود، وبن شرقي ممكن يكون على الدكة أو هما الاثنين على الدكة. أتوقع الاثنين يكونوا موجودين، إلا لو المدرب ليه رأي تاني. نشوف بقى المدرب هينفذ الكلام ولا لا، أو يلعب واحد منهم، هنشوف. دي كل أخبارنا. كان معكم أمجد كروات كررت نعمل لايك سبسكرايب. تحياتنا ليكم، لايك سبسكرايب. ودايما بنحب، ممكن فيديو طويل أنا بتأسف، بس أنا بحب أجيب أخبار كثيرة من أهلي والزمالك. كل فيديو بحط فيه أكتر من 14 خبر، يعني أنا تعودت على كده. هحاول أقلل الفيديوهات، أنا بعتذر، لكن أنا بحب بعرف الناس تعرف أخبار كثيرة من هنا ومن هنا. بتلم بإجابات وأسئلة كثيرة، الإجابات كثيرة، وبنتفاعل معاكم على التعليقات، وبنرحب بكل الناس. طالما لا يوجد تجاوز نرحب بالكثيرين، والذي يتجاوز لا نرد عليه. نكتسب احترام الجميع ونكتسب احترامكم، ونتمنى مصداقية ونتمنى متابعة، ودايما بنحرص على المصداقية بقدر الإمكان حتى نضمن المتابعة. تحياتي ليكم وسعدت بكم. كان معكم أمجد كروات كرو. إلى اللقاء. لايك سبسكرايب. تحياتي ليكم.